السلام. اليوم غنشارك معكم بغرير الشهده وبلا ما يخمر، كيجي اكثر من رائع وكله متقب وناجح معاك من اول مرة. شوفوا معايا راه الطريقة ساهله، تبعوا غير المراحل واحترموا المقادير. Alors في le bol كندير 3 كيسان ديال السميده الرقيقة، راه كنديرو حتى بالفينو يعني نفس المقادير. كندير نصف معلقه ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، و4 كيسان ديال الماء. الا كنتو غديروا الفينو غديروا نفس المقادير، يعني كتعبروا بالكاس اللي كتعبروا به السميده كتعبروا به الماء وصافي. كنخلطوا بال fouet على هذا الشكل هذا. الماء خصو يكون طالع واحد شوية على السميده كيف ما كتشوفوا في la vidéo. كنطحنوا المرة الاولى مزيان لمدة 4 دقائق حتى 5 دقائق هكا. من بعد كنضيف 2 خمارات حمر من فئة 8 غرام وكنطحنو مزيان لمدة ديال 3 دقائق حتى 4 دقائق حتى كنحصلوا على فقاعات على هذا الشكل هذا. القوام ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا، ماشي خفيف ماشي ثقيل. كناخذ المقله الخاصة بالبغرير وما تحزروه ما والو، كيف قلت لكم سابقا كندوز نطيبو نيشان. كندير شوية ديال الخليط في المقله ديال البغرير، كنحاول نوزع هكا واحد شوية، كنحطها فوق البوطه على نار متوسطه، ما تكونش مهيله بزاف وما تكونش مجهده بزاف باش ما تخطف لكمش عاوتاني، وتطلع وتخمر على خطر خطرها. ومنين كنحيد هادي كنبغي ندير واحدة اخرى، كنطفي المقله بالشويه ديال الماء باش كتبرد. كنبقى مستمرة بنفس الطريقة اللي طيبناها، كنوضعوها فوق منديل حتى كتبرد، عاد كنوضعوها في الطبسيل باش ما تعرقش وتعجن. وهادشي اللي كاين. بصحة وراحة، رمضان كريم، سلامه.